Simply laughing. Oh, but I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. المهم اخو، دابا نخدم لكم داكشي كيفاش طلع، وبلا ما تضحكوا عليا، راه اول مرة غنجرب هادشي. سير، سمعوا الدراري، واحد، جوج، ثلاثه. واش الدراري، معكم الصالحي، vlog جديد وبنبداو vlog. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في vlog جديد، ال vlog رقم 20. الخوت، قدرنا نوصلوا ل 20 vlog في la chaîne. اليوم السبت الخوت، واليوم غنمشيو واحد الاستوديو تاع الاغاني. تماك غنعرفوا كيفاش كيتكومبوزيو les instrus، كيفاش يتميكساو الاغاني، غنعرفوا الاغنية كيفاش تصاوب من A ل Z. هادشي كامل الخوت غنعرفوه في واحد الاستوديو تاع واحد الدري ولد بجا. mais الخوت، قبل ما نمشيو للاستوديو عندنا السوايع قاري الدراري من 3 حتى 7، جوج سوايع maths وجوج سوايع physique، راه العذاب. المهم انا ما نصور لكم حتى ل7. هادشي غنتلاقى بالدري اللي غنمشيو عندو الاستوديو، وما نشوفكمش دابا حتى ل7. المهم 7 غنكملوا التصوير. الخوت، ونسينا واحد الحاجة تنديروها في كل بداية ديال ال vlog. خلينا الخوت نغنيو شي اغنية زوينة باش يبدا هاد النهار. واه الخوت، والدراري تيقولوا لي غني لنا شي اغاني جداد. المهم راه غتجيب الفرصه، غتجيبها، غنغنيو شي اغاني جداد تاع الدراري اللي ولاو تيغنيو دابا. المهم غنغنيو اغنية ديما شوية غتعجبكم ان شاء الله. إلا بشر، عندي قلب ونظر، ما أنا إلا بشر، عندي قلب ونظر، أنت كل خطر، أنا بطل حب ما وليا الخوت، راه ما حافظش الاغاني القدام، راه غير بغينا نحيو التراث وصافي. يا الخوت، دابا نتحركوا السوايع، والدراري هنايا لاعبين الكره. هذا هو ال terrain ديال الدرب كما تشوفوا هنايا، terrain غير حمري وليني زوين. الدراري ديما لاعبين، ديما ناشطين، خالقين السعادة بوالو. هانتوما كما تشوفوا الخوت، هما لاعبين دابا. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You placed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out. هكا الخوت، دابا السوايع ديال ال maths نقراو جوج السوايع، نقراو السوايع ديال ال physique. واش الدراري، دابا يلا سالينا السوايع. المهم انا هنايا البريكي. خويا. اش كلمه، اش كلمه؟ شي كلمه. كنشكر السي الصالحي واش ابوناو مع الدري. المهم البريكي، يقول لهم فيديوهات الفلوغات كي تيجيو. تبارك الله، شوف. تيجيوك الفلوغات. ماشي راه الدري زوين، شي دير فلوغات زوين. centre وسط عاود. centre وسط دانا. اش بغا نديرو؟ المهم عندنا في هذا الفيديو، وبنادم خصو يقرا، راه وقت القرايه، فهمتي؟ الدري الصالح تيدير لكم فلوغات وكذا واللعيبات، تيستافدوا، تيعطيكم نصائح، فهمتي؟ خصك تاخذ بهم، ماشي غدير ماشي غتبقى تلعب وكذا، ولا لعب اي، ولكن قرا. المهم الخوت، دابا غنهضر sérieux. يلا خرجت من السوايع، قرينا جوج سوايع maths، جوج سوايع physique، اربعة السوايع دازت العذاب، ولاني يعني استفدنا بعدا شي حاجه. المهم الخوت، دابا غنتحركوا عند الدري اللي عنده الاستوديو. يلا عيط عليا وغنمشيو باش غنصوروا شي حاجة اللي زوينه. So في هذا ال vlog، الهدف من هذا ال vlog هو انني نعرفكم كيفاش الاغاني كيتصاوبوا، وكيفاش les instrus كيتكومبوزيو، كيفاش تيتميكسيو الاغاني، ال matériel اللي تيستعملوا الخوت، كلشي غتعرفوه ان شاء الله في هذا ال vlog. الخوت، ما تنساوش كلكم تابوناو عندي في انستغرام، حقاش تيكونوا des stories اللي زوينين تيشوفوهم غير الناس ديال انستغرام. وقبل ما نلوح شي vlog déjà تنقول الناس ديال انستغرام فين غيكون ال vlog وال sujet على ال vlog. الدراري تابوناو كاملين. شوفوا الدراري عاوتاني الصب، الدراري تيلعبوا الكره هنايا. هانتوما الخوت، في المغرب الكره partout ولا جوا في كاع البلايص. غنقول لكم باللي ان الشعر كله مشى الخوت، غير دخلت مور العطلة، une fois دخلت قالوا لي رجع، حيدت اخوت الشعر كامل. ولكن نتوما ما قلتوش تبارك الله، ضربتوني بالعين الدراري. المرة ما تكونش تحسينه زوينة تبارك الله، ولكن يعني عارفكم ما ديروهاش. غنوريكم الخوت دابا الشعر، هادشي ممكن تشوفوا. ما نصايبش اخوت دابا بكاسكيطه، الشعر كامل مشى، الخط مشى، كلشي مشى الخوت. دابا الاذان والغروب ديال الشمس، الغروب لا الشروق، راه تيتغالطوا ليا. وباغي نقول لكم الدراري بان هذا الجو تيفكرك غير في رمضان، والله الا تيفكرك غير في رمضان، نفس الاجواء، غير هو بنادم تتصيبي كلشي خاوي هنا. هاد البلايص كاملين غتصيبوهم خاوي في رمضان. واش الخوت، يلا جينا دابا الاستوديو تاع ادم عسراوي، غنوريكم matériel باش تخدموا الاغاني، وكيفاش كتكومبوزيو les instrus، وكيفاش تتصاوب الاغنية من A ل Z. هو الخوت هذا هو البيرو، ودابا غنوريكم ال matériel حاجة بحاجة، وغنشرح لكم كل حاجة اشنو تيديروا بها. الخوت، هذا هو الديكور ديال الاستوديو كما تشوفوا هنايا، ديكور اللي زوين بزاف. ودابا الخوت غنوريكم حاجة بحاجة، غنوريكم الميكرو، كلشي كاع داكشي باش يصاوبوا الاغاني. ومن بعد الخوت غنوريكم des projets اللي خدموا مع الدري ادم عسراوي. هنايا الخوت الميكرو هذا هو باش تسجلوا الاغاني، هذا هو علاش داير كلشي. المهم الخوت، الميكرو ماركة سامسونج، ماشي سامسونج، سامسونج. وهذا anti-pop. المهم الناس اللي ما يعرفوش الدور ديال anti-pop، anti-pop هي فاش تقول شي كلمات ما تتخليش شي كلمات بحال قلتي بشاخ، ما تتخليش البرد يدوز ويتسمع في الاغنية وصافي. ودابا هنا الخوت، هذه هنا هي السمية ديالو، نسيت عليها، Marantz professionnel. والدور ديال هذا الدراري هو ان الصوت تتخليه يلعب هنا، ما تتخليش الصوت يخرج، تتخلي الصوت يلعب هنا. وهنايا الخوت هذا casque متخصص لل record. كاين فرق بيناته وبين les casques اخرين، كما تشوفوا الشكل ديالو ماشي بحال les casques اخرين. المهم الماركة Behringer. وهنايا الدراري ال support فين تتحط الميكرو وال pop filter وكلشي. المهم الخوت، ادم جاب لينا casque اخر هو هذا. الفرق ما بينه وبين هذا ال casque ان هذا متخصص في الميكساج. اللي ما غيعرفش شنو هي الميكساج، هي الهندسة الصوتيه. ولا شريتو هاد الدراري غيجيكم مع هاد الكابليات هنايا كما تشوفوا وهاد البوشيطه هادي، والسميه ديالو الخوت هي Audio Technica. وهذا الخوت ال casque داير بحال هذوك اللي تيديروا في الهليكوبتر. so هذا الخوت جامع لهادو بجوج، بحال قلتي تتمزك في شي casque عادي ديال الاغاني. وهنايا الخوت كاينين مونيتورات، هما هذا وهذا، كاينين جوج، ماشي بيفان الدراري، مونيتورات ماشي كجميع البيفان اللي غتمزك به في الدار ولا شي حاجه. كاين فرق ما بينهم وبين الاخرين. وهاد المونيتورات الخوت خاصين بالاستوديو، والفرق بينهم وبين البيفان الاخرين اللي تمزك بهم في الدار ان هادو الخوت داكشي اللي كاين في ال logiciel تيخرجوه بلا اضافه بلا والو، داكشي اللي كاين تيحطوه. ودابا الخوت غندوزو لل PC. ها هو الخوت HP. دابا غنصور لكم ال configuration. شوفوا الخوت، ها هي ال configuration: 8 جيجا في ال RAM، Core i7 و Windows 10 كما تشوفوا. اللي بغى يعرف ال configuration يدير pause ويقرا كلشي. المهم الخوت، اللي بغى يبدا في ال domaine ولا شي حاجة خاصو PC يكون professionnel ويقبل ليه les logiciels باش يخدم الاغاني، ويكون شي PC قريب لهذا، حقاش الخوت بهذا ال PC غطلع شي اغاني اللي يكونوا زوينين. PC الخوت كما تشوفوا هنايا قديم، هو باش بدا ادم، ولكن دابا صافي ما بقاش يخدم. ودابا الخوت غندوزو ال carte son. كاينه ال carte son الاولى اللي هي M Audio، فيها deux ports ديال deux mics، تتقبل deux mics، وهنايا كاينين deux ports ل deux casques. وكاين فرق الخوت بينه وبين ال Behringer اللي تابعه على هذا ال casque اللي وريتكم في البداية. المهم الخوت، الفرق ما بين هاد ال carte son M Audio وال carte son ال Behringer اللي تابعه ال casque اللي قلنا، ان هاد ال carte son الخوت تتخدم بالضوء وماشي بالضوء ديال ال PC اللي تتخدم بها ال Behringer. هادشي الخوت اللي تيخلي ان هاد ال carte son تتقبل التسجيل العالي ديال الميكرو. ونزيدكم الخوت، هاد ال M Audio فيه ربعه ديال les ports ال speakers. هادو الخوت نقدروا نزيدو des speakers اخرين. وهنايا الخوت هذا كما تشوفوا بيانو اللي تنسميو عاوتاني ال Key Station، الماركة ديالو ال M Audio الخوت، كما هنايا M Audio نفس الماركه. واللي بغى الخوت يكومبوزي des instrus اللي يكونوا مزيانين، خص ليه الخوت يشري هاد ال Key Station. والفرق ما بينه وبين les pianos الاخرين هي ما كاينش الخوت baffle، الصوت تيمشي نيشان PC. ودابا الخوت غنجربوا هاد ال Key Station في ال logiciel FL Studio اللي تعرفوه كامل. ودابا الخوت غنحاولوا نكومبوزي واحد ال partie من instrumental. so let's go. ومن بعد الخوت غنحاولوا نكومبوزيو instru كامل. وهنايا الخوت كاين واحد البيانو اخر، غير هذا الخوت professionnel على هذا. Through all the dust, memories and frame a past we simply left pain. Oh, but I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me. وهنايا الخوت واحد الجيتار اللي تيتستعمل حتى هو les instrus، ولكن هذا تقطع. دابا الخوت غنجربوا لكم نصاوبوا شي حاجة مزيانه. هذا الخوت هو الجيتار الثاني. كما تشوفوا هذا الجيتار تيستعملوا داكشي ديال الروك، ولكن هذا الجيتار تيطلع des instrus اللي واعرين. كما تشوفوا هنايا هذه هي bande الخوت، وهنايا كاينين الخيوطه باش تلعب، كاينه هذه ديال ال volume وهذه ديال ال ton. ودابا الخوت ادم غيسمعنا شي حاجة اللي تكون زوينة بال guitare électrique. so دابا الجيتار. هذه واعرة كاين. ودابا الخوت غنوريكم واحد ال instru اللي كومبوزا ادم، اللي هو inspiration من l'artiste عصام. هاد ال instru الخوت ادم وظف التيراي، اللي هو mélange ما بين الراي وال trap، اللي هو واحد ال style ولا في les instrus مؤخرا. ودابا غنسمعكم هاد ال instru. هانتوما الخوت، هادي هي البداية ديال ال instru. يلا غيبدا دابا ال hip hop. ودابا الخوت غنسجلوا شي ستوري هنايا باش نوريكم كيفاش تخدم l'autotune، كيفاش الصوت كيدخل PC وكيفاش كيخرج، وغادي نستعملوا واحد ال instru اخر من غير ال instru اللي سمعت. خوت دابا ادم تيصاوب لنا l'autotune. شي الخوت انا راه ما فهمتش فيه والو، والله ما فهمتش فيه شي حاجة، قوة التخربيق. المهم الخوت دابا نخدم لكم داكشي كيفاش طلع، وبلا ما تضحكوا عليا راه اول مرة غنجرب هادشي. سير. سمعوا الدراري، واحد، جوج، ثلاثة. بلا ما تضحكوا، تابوناو في la chaîne وما تنساوش تخليو لينا واحد like، وما تنساوش تخليو لينا شي commentaire زوين. تنبغيكم كاملين، يا تنبغيكم كاملين. like، commentaire، s'abonner في la chaîne باش يوصلكم الجديد. اي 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 اي، تفاحة، بنانة، ليمونة. ودابا غنمشيو غنودعو هاد الاستوديو الزوين. وريتكم اليوم الخوت الاغاني كيفاش يتصاوبوا، وريتكم الخوت les instrus كيفاش يتكومبوزيو. تقدروا تكومبوزيو ب la guitare ولا غير في ال PC ب les logiciels اللي يكونوا professionnels. وريتكم الخوت ال matériel باش تخدم ادم. بدينا الخوت بالمايك، شرحت لكم داكشي اللي حدا المايك، دزنا les cartes son، شرحنا الخوت اشنو ال carte son، الوظيفة ديالها، وريتكم les casques، ال Keystation اللي قلت لكم الخوت، البيانو، شنا كلشي، les baffles، واخا قلت لكم ماشي هما les baffles، ال moniteur. وادم لعب بالجيتار، دار سولوات اللي زوينين. وفي الاخر ختمنا الخوت بان سجلنا واحد السطوره هنايا اللي طلعوا خايبين، انا عارفهم طلعوا خايبين. المهم الخوت، هذا الاستوديو زوين بزاف. اللي بغى ادم عسراوي، راه غنحط لكم الانستغرام في ال description، كونتاكتيو الخوت، تيجاوب كلشي. بغيتو شي حاجة اجيو عندو الخوت، راه خدمة professionnelle، والله خوتي الا خدمة professionnelle. I remember the feel of the air touch my skin. Am I real? 'Cause I felt something leave from within. I feel empty. Have I got nothing left to give? Am I living? 'Cause I only felt alive with him. I'm driving in the night, the hood down. It's when I feel alive, when no one's around. The darkness deep inside comes to light now. But it's alright, it's alright. I can break no heart if I got none. I won't break apart if I stay on the run. But sometimes in the night I miss the sun. Why did darkness come? I felt my body break, my heart give up. Why did darkness come? I felt the lightning shake me into hell. Why did darkness come? I wanna stay in here where I'm in the night, the hood down. It's when I feel alive, when no